أهلا فيكم حبايبي برج الجدي في قناتي لقراءة التاروت. رح نشوف شو هي توقعاتك العاطفية من مشاهدتك للفيديو إلى آخر الشهر. القراءة مثل دائما رح تكون للبرج الشمسي والقمري والطالع، وأيضا تقبل العكسي. يعني إذا أنت عم تتعامل مع برج الجدي ممكن تحس إنه بعض الأشياء اللي بحكيها طاقتها تكون مشابهة لطاقتك أو قريبة من طاقتك. طبعا مثل دائما القراءة عامة، يعني مش رح تنطبق على الجميع، ولكن أنت خد من الفيديو أو من القراءة الشيء اللي بتحس إنه بيفيدك أو بينطبق عليك. ما تحاول تخلي القراءة تنطبق عليك لأنه مش راح تكون مناسبة للجميع، ولكن ممكن يكون في إشي بالفيديو تستفيد منه أو يناسبك. راح نبلش بطاقتك أول، بعدين طاقة الحبيب وخطواتكم في المستقبل ومصير العلاقة بينكم، أو شو ممكن يصير بالمستقبل. إذا في أي إشي بيحتاج إلى التوضيح رح نسحب كروت توضيحية. okay، نبلش بكروت النصيحة لبرج الجدي. مبين إنه في حدا بحياتك حاليا يا برج الجدي عم يطالب باهتمام أكتر منك. Do something for someone. بدك تبين مشاعرك أكتر لهالشخص، لأنه عم حسك أو عم شوف إنك منغلق أو منطوي على حالك كتير، وممكن عم تتعامل مع الوضع أو مع الشخص يعني بأسلوب صارم أو بأسلوب شديد. في أيضا عندك five of actions, five of thoughts، فعم بتحس بخسارة، من خسارة علاقة، أو عم تحس بخيبة أمل. ممكن الشخص اللي عم تتعامل معه بتحس ب disappointment أو بتحس بخيبة أمل، ممكن من تصرفات هالشخص أو ممكن من مجرى تطور العلاقة بينكم. فحاليا كروت النصيحة بدها إياك تعرف إنه إذا في عندك قرار بدك تاخده أو موقف بدك تتبعه، هلأ الوقت المناسب إنك تاخد قرار، سواء كان بإنك تبين لهالشخص إنك بتحبه، أو بدك توضح له معلومة، بدك توضح له إشي معين. هلأ هو الوقت المناسب إنك تتخذ هالقرار. طيب نبلش بطاقتك أول يا برج الجدي. كتير عم شوفك guarded، في عندك كتير منطوي على حالك، مش عم تسمح لأي حدا يفوت بحياتك أو بمجالك أو بطاقتك حتى. عم شوفك أيضا كتير معتمد على حالك ومركز كتير على الشغل أو مركز كتير على الأمور المادية بعقلك الباطني، ولكن بدك بداية جديدة. عم شوف انت وهالشخص بدكم بدايات جديدة بالعاطفة بالأصح، ولكن انت عم شوفك بدك صدق أكتر بالعلاقة من اللي عم يقدمه هالشخص. بتشوف إنه هالشخص أنت ممكن متقلب الرأي أو كتير بيغير رأيه هالشخص، وأنت بدك تحكي لهالشخص معلومة أنت كنت مخبيها، اعتراف ممكن، أو بدك هالشخص يكون معك صريح جدا. عم شوفك كتير معتمد على حالك وما عندك أي مشكلة إنه إذا العلاقة ما نجحت أو إشي مثل هيك، ما عندك مشكلة إنه عادي تكمل الوضع طبيعي، أو إنك تكون مش في علاقة. عم شوف ال standards تبعك أو متطلباتك من الشخص القادم، الشخص الجديد، أو الشخص اللي في حياتك حاليا متطلبات عالية ممكن تكون. بالنسبة لطاقة الحبيب أو طاقة الشريك، عم يحس إنه مهاجم بشأن إشي معين بالعلاقة. عم يحس إنه مهاجم، وعم يحس إنه في مطرح بده يدافع عن حاله. أيضا ممكن يكون بتناقض هالشخص بأفكاره الداخلية، يعني ممكن يكون متقلب المزاج، متقلب الرأي، وعروض الحب اللي عم يقدمها لإلك أو مش مثل ما أنت بدك إياها، هي عروض فقط صغيرة، يعني هي فقط بدايات، ممكن يكون بدايات بالحديث، ممكن يكون يعني إشي صغير اللي عم بيقدمه لإلك، وأنت عم شوفك بدك إشي أكبر من هيك، بدك إشي بالأصح ملموس، إشي بالفعل تعتمد عليه، أو شيء ممكن تقدر تقيسه هالشيء. بالنسبة لخطواتك في المستقبل، عم شوفك عم تيجي على حالك، يعني عم تاخذ قرارات بشأن هالعلاقة ممكن تؤدي إلى زعلك، أو عم شوفك عم تخرب على حالك كتير. ممكن بإنك كتير انطوائي مع هالشخص ومع هالعلاقة، فعم تخرب على حالك، self sabotage. ممكن مش عم تحكي لهالشخص عن انت شو بدك، ف بينتهي الوضع إلى إنك يعني تكون انت اللي عم تبدأ وعم تنهي، عم شوفك وعم تيجي على حساب حالك بإنك بدك بداية جديدة، بس مش عم تحكي لأنه عم تشوف إنه في أولويات أو اهتمامات أخرى أهم من هالإشي. ممكن يكون الشغل، ممكن يكون أي إشي آخر، ولكن عم شوفك عم تاخد موقف، أو بالمستقبل رح تاخد موقف من هالشخص كتير صارم. الأبراج اللي ممكن عم تتعامل معها برج الجدي ممكن تكون أبراج نارية أو أبراج هوائية. ممكن أيضا عم تتعامل مع برج الجوزاء، و بالأخص برج الجوزاء. هاي بتوقع طاقتك هون عند هالشخص، لأنه هالكرت بيتبع برج الجدي. ف بالنسبة لخطوات الحبيب في المستقبل، عم شوف إنه كتير عم يفكر فيك الحبيب بطريقة جسدية، أو عم بيحس إنه روحيا مرتبط فيك، مش قادر يشيلك من راسه. مع أي، ولكن في المستقبل لسه العروض اللي بده يقدمها عروض صغيرة، لأنه عم شوفه رح ينتقل من الفترة الحالية أو في الماضي القريب بينكم. كان في هالشخص كان بيحكي كتير، ال communication بينكم كان كتير عالي، ولكن في المستقبل بخطواته القادمة عم شوفه منطوي على حاله أكتر، مش عم يحكي بشو هو بيحس أكتر، عم يحاول يستشفي هالشخص لأنه بيحس إنه بيحتاج وقت مستقطع بينه وبين نفسه لحتى يكتشف أو لحتى يفهم تطور العلاقة هاي رح تروح لوين يعني. لكن عم شوفك أنت بس للمنفصلين منكم، بس انفصلت عن هالشخص، عم شوف إنه أنت مركز كتير أو عم تحط مجهودك، عم تحط طاقتك كلها في الشغل وفي مجالات حياتك الأخرى. بصراحة عم شوف برج الجدي عم بيحس بخيبة أمل كتير عالية من تطور العلاقة. يعني بيحسوا كأن أنت بتحس وكأنه missed opportunity، أو بتحس وكأنه كان في بينكم فرصة كتير منيحة ولكن ضاعت منكم. ممكن تحس إنه هالشخص ضاع منك أيضا. بدنا نوضح الطاقات أكتر، يعني in general بدنا نوضح هالشخص ليش أول إشي ليش عم يحس إنه مهاجم، أو ليش عم يحس إنه دائما محتاج يدافع عن حاله، بالذات بيحتاج إنه يدافع عن حاله بطريقة هالكرت انقلب بده يطلع، بيحس إنه بده يعني يكون دفاعي معك بطريقة الحكي أو بطريقة الجدال، يعني عم شوف verbal أكتر أو حديث أكتر مما هو تصرفات فعلية. يعني ممكن بالحكي عم تحس إنه هالشخص كتير منغلق أو كتير دفاعي معك. فبدنا نشوف ليش هو هالشخص دفاعي، شو السبب اللي بيخليه صعب التفاهم معه. هالشخص في عنده شيئين عم يحاول يوفق بينهم، وبتوقع إنه هو عم يحاول يوفق بين العلاقة وبين وضعه المادي أيضا، لأنه the juggler هاي صاحب بالين كذاب هالكرت، فعم يحاول يوفق بين شيئين الشخص اللي عم تتعامل معه، وهو مضطر إنه أو عم يحس إنه مضطر إنه ياخد طاقة King of Sword هالملك، لحتى عم شوف إنه أنت علاقتك مع هالشخص ممكن تبعده عن مجال عمله أو تأثر على مجال عمله، فهو بيشوف إنه بده يقدم نوع من التضحيات، لأنه صعب، عم يحاول إنه يوفق بين هاي ويوفق بين هاي، ولكن مش عم تزبط معه، صعب عليه كتير. فعم شوفه إنه هو قرر في الوقت الحالي أو بطاقته الحالية إنه ياخذ وقت مستقطع ممكن لحتى يبني مستقبله أو يبني مادياته. طيب مشان هيك هو كتير منغلق على حاله وما عم يسمح للعلاقة إنها تتطور، خوفا من إنه تأثر على أشياء أخرى بحياته أو أحلام أخرى بحياته، طموحات أخرى بحياته هو عم يسعى إلى تحقيقها. طيب بدنا نشوف هالشخص أيضا، بدنا نوضح أنت ليش منغلق. أول شي بدنا نوضح أنت ليش منغلق على حالك هون، أو بالمستقبل ليش رح تكون، لأنه هي طاقة المستقبل. ليش عم شوفك كتير منغلق على حالك؟ أنت ممكن طاقته أصلا الشخص هي بتعكس عليك، فهمت علي؟ فبالمستقبل أنت عم تحس بنهاية من نوع ما، عم تحس بتكملة. فبدنا نشوف هالتكملة شو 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 يعني الاشياء اللي عم بتفكر فيها، او ليش عم تحس انه الوضع ميؤوس منه. عم شوفك انت بدك علاقة، او بالمستقبل بتطمح بعلاقة انه تكون harmonious، او انه تكون متناغمة يعني ومتوازنة. عم شوفك بالمستقبل بتبحث عن التوازن، واغلب التوازن اللي عم تبحث عنه توازن روحاني او توازن بحالك انت. أيضا واحدة من الأسباب بطاقتك بالمستقبل إنه عندك Five of Swords. Five of Swords، أنت بالمستقبل مش مستعد تتنازل عن قراراتك، يعني أنت شخص عنيد جدا، بدك تثبت وجهة نظرك ولو على حساب حالك، ولو على حساب إنك تخسر الناس في الطريق، أو تخسر علاقة، أو تخسر حبيب. عم شوفك برغم إنك بدك تحكي مع هالشخص، وبرغم إنك بدك بداية جديدة مع هالشخص، لأنه العامل المشترك بينكم هون في بدايات، فأنت بدك بداية، ولكن بدايتك فيها حكي، فيها صراحة أكتر، وهو بده بداية عاطفية أكتر. ف عم شوف إنه أنت بالمستقبل ما بدك تتنازل، عم تبحث عن الشفاء، ما بدك تتنازل. واحدة من الأسباب اللي ممكن تأخر بالطاقة بينكم أو تأخر بالتواصل بينكم، إنه أنت عم تنظر للأمور من منظور واحد، من منظورك أنت. بدك الأمور تمشي مثل ما أنت بتريد، وعم تعاند شوي، طاقتك فيها شوي عناد، لأنه بدك توصل إلى النقطة اللي أنت بدك إياها، أو بدك الشخص بدك إياه يكون مرن أكتر، بحيث إنه يمشي مع اللي أنت بدك إياه أو اللي أنت بتتوافق معه. طيب بدنا نشوف هالشخص، لأنه هو مبين إنه منطوي على حاله بهالفترة، ولكن الرابطة الروحانية بينكم كتير قوية. عم يفكر فيك هالشخص كتير، وعم يفكر فيك أيضا بطريقة جسدية، بطريقة شغوفة كتير. فبدنا نشوف هالشخص هل رح ياخذ خطوة بالتقدم تجاهك، هل بده يحكي معك، شو رح يصير بعد فترة السكون هاي. فهالشخص في عنده عرض حب كتير كبير بده يقدمه لإلك، لأنه في عندك الفارس على الخيل أو على الحصان، متجه إلى مطرح، متجه إلى مطرحتك، ورقة تقدم هاي. وأيضا بده بدايات جديدة من الناحية العاطفية. ممكن البداية بينكم تكون، أو ممكن الحكي بينكم يكون، أو هالشخص يتقرب منك بطريقة أصدقاء قبل ما تكون بطريقة جدية. عم شوف إنه هو بده يخليها عفوية أكتر بالبداية، أو كبداية بده إياها تكون عفوية أكتر، تبدأ بمنظور صداقة، بعدين تنتهي إلى ارتباط، أو تنتهي إلى حتى هالشخص ممكن يعترف لك بحقيقة مشاعره أو مدى عمق مشاعره. أنت ممكن أصلا ما تتوقع أو ما تفهم أو ما تكون متوقع مدى عمق مشاعر هالشخص تجاهك. بالنسبة ل The Lovers، The Lovers بتحكي عن soulmate، وأيضا بتحكي عن اتخاذ قرار. فبدنا نشوف، لأنه هالطاقة مشتركة بينكم، بدنا نشوف شو هي القرار اللي بدكم تاخدوه انتو كطاقة مشتركة بينكم. بدنا نشوف إذا الأوراق رح تكون متناغمة مع بعض أو رح تكون متضاربة. يعني بدنا نشوف إذا رح توصلوا لنفس الاستنتاج أو رح تكونوا في مطرحين مختلفين فكريا عقليا. فبدايات جديدة رح تكون، بدايات جديدة بالحكي رح تكون. ممكن ما يكون في عرض حب بسرعة يجيك، أو ممكن ما تبدأ العلاقة على طول عرض حب، لأنه هي فقط ترمز إلى ال communication، ترمز أيضا إلى اعترافات. فأي إشي كان مخبى بينكم رح تحكوا فيه. أيضا The Star Wish رح تشاركوا لبعض أو رح تحكوا لبعض عن آمالكم بهالعلاقة، أو يعني in general العلاقة بينكم رح تنتهي بانتصار، لأنه أو التواصل بينكم رح ينتهي بانتصار، لأنه هالشخص طالع من معركة منتصر. فبرغم الصعوبات اللي عم تواجهوها هلأ، إلا إنه طاقتكم المشتركة فيها بدايات جديدة، فيها انتصار، وفيها أيضا wish fulfillment، أمنية تتحقق. فأوراق كتير منيحة بصراحة. okay حبايبي برج الجدي، بتمنى القراءة تكون فادتكم وحبيتوها. إذا حبيت الفيديو لا تنسى تحط لي like و comment share و subscribe. إن شاء الله رح أشوفكم في فيديو قادم. شكرا.